عشيتكم مبروكة. مرحبا بكم، مرحبا بالقفة اللي فيها 100 المليون. مرحبا بعائلات عائلات عائلات هذا مكان. مرحبا بكم، وما نساوش نصفقوا على المديرة. سي توفيق مرحبا بك، جيتنا من العاصمة. منين من العاصمة؟ تيجي من العاصمة. انا قالوا لي انت من العاصمة. تيزي وزو. انا عم بالي من العاصمة، من تيزي وزو. قدم لنا la famille. Bon, je me présente أنا déjà توفيق le chef famille. الله يبارك. Puis أختي فوزية. مرحبا بك، واش راكي؟ يعيشك الحمد لله. مرت خويا. مرحبا بك مدام. يسلمك. بنتي ليتيسيا. واش راكي ليتيسيا؟ مرحبا بك. ومحمد؟ وليد خويا. الله يبارك. الله يسلمك. راكم واجدين؟ ان شاء الله. ردوا بالكم، ردوا بالكم من هادو. ردوا بالكم، ردوا بالكم من هادو. زوج مرات، زوج مرات صفقوا لهم. انا لو كان منكم نحلف فيهم. باسي البلاطو. هذه شوف، جبت لي الزيت puisque من تيزي وزو جبت لنا bon des gâteaux. الزيت. Bon جبنا لك الزيت على كل حال اللي d'origine de معتقه. معتقه، يعطيك الصحة. الزيت تاع معتقه، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. ميرسي، يعطيكم الصحة. الزيت تاع معتقه. جبنا لكم des petits gâteaux secs. Oh là là، شكون خدمهم هادوما؟ C'est madame. مدام، نسلموا على مدام، مدام توفيق. بارك الله فيك. يعطيك الصحة، باينين مخدومين بالطبع والشان. أنا نقول لكم حاجة مزية، ما قعدوليش بزاف الحصص parce que راني غير الشيان، غير الشيان. تعرف حتى المشيان جات لي ثقيلة. كتر خيركم، كتر خيركم. بالربح، ربحوا برك، ربحوا، ربحوا عطوش، ربحوا. مرحبا بكم la famille عطوش للمرة الثالثة والأخيرة. إن شاء الله. جيتوا من باب الواد، la frangine، la cousine، la nièce، زوج كوزينات، وربحتوا في زوج مرات 5,540,000. محمد راك معول ان شاء الله. يا اخي ما غلطناش، ما نقصنالكش 10,000. هيا محمد تفضل مع توفيق المرحلة الأولى. Bonne chance. ما تكونش عاقل معاه هدايا، ما تكون. مرحبا بك سي توفيق. Alors متزوج وعندك ثلاث دراري، الله يبارك. الله يسلمك. عندك ثلاث دراري، وشحال من زاوش؟ ثلاثة. ربي يشدهم لك. واش عندك des canaris؟ مقانن. مقانن. انا المرة تقول لي هذوك هما ولادك. شوف تحبهم. دير لهم budget. شوف والله غير دير لهم budget. واش من براقه، والله غير دير لهم budget، والله غير نصرف عليهم. يبت بو يبت بت. نعم يا اخي زاوش يبت بت. نعم. تخرجهم شوية. Oui. ايه لازم تخرجهم باش ما يستريسيوش. كي نكون absent عندي وليدي هنايا يتهلا فيهم ثاني. شوف oui. وتعطي لهم واسمو الصفر تاع ولاد الدجاج. تعطي لهم كلش. الشلايض. الشلاضه، الله الله. شلاضه، البيض. ربي يشدهم لك. الله يسلمك، بارك الله فيك. وقالوا لي عندك حلوقك، الله يبارك. انا شوف نطلب منك ومن بعد نعطيك la question هكذا باش ليكيدي وعطوش. كيما قال لك غنينا يا لو كان صغير صغيور هكذا صغير. الله يسجيك يا سي توفيق. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. وإلا هربنا كاع ما كاش مشكل. ايا تفضل تفضل سي توفيق. Bon نعطيك استخبار هكذا، استخبار صغيور. حال الصحبة حقايق جابوها الكتوب، وين هما حقايق الصحبة غابوا. الصاحب كيكون للصاحب مكتوب، الصاحب كيكون للصاحب مكتوب، يزيه في غيبته يرفع مرتابو، ما يرضاش عليه بين الناس عيوب، ما يرضاش عليه بين الناس عيوب، ويحب يكون على جمع محبة حبابو. راسي لا حبيبي لا من جبتو محبة، لا حبيبي لا من جبتو محبة، واللي ما جبتو محبة أعرف شي جابو. ما جا إلا لحاجتو يقضيها، يصطاد فيك وجبة، ولعب معاه لعب وحتى تصطادو. هكذاك قالوا أهل المعرفة، والله ما بقات صحبه اللي يدمم على صحابه. يعطيك الصحة. لا ولا محمد هاك خسرت، c'est bon. هاي نبداو السؤال الاول. واش هي اول حاجة تديرها بعد ما تنوض من القيلوله، la sieste؟ نغسل. نغسل. واش قالوا 100 من الناس؟ 100 من الناس في قسنطينه، في بسكا، في العاصمة وفي وهران. نشوف téléphone mobile. شوف تليفون، التليفون، نشوف التليفون. لا تفضل تفضل مدام فوزية، واش هي أول حاجة ديريها بعد ما تنوضي من la sieste؟ نشرب قهوة تاع العشية. شربي قهوة تاع العشية. 100 من الناس قالوا يشربوا قهوة، صح قهوتكم 50 نقطة. اسيا هدا وين نضتي من النعاس تاع العشية، واش هي أول حاجة ديريها؟ نصلي العصر. نصلي العصر. رقدتي من رقدتي من الظهر للعصر، نصلي. اسيا خمرتي. ليتيسيا، واش هي اول حاجة ديريها بعد ما درتي la sieste؟ نخمل فراشي. نخمل فراشي. نخمل فراشي. 100 من الناس يخملوا، 100 من الناس ما يخملوش. محمد، اول حاجة ديرها بعد ما تنوض من la sieste؟ شوف تلفزيون. شوف تلفزيون. من la sieste التلفزيون. 100 من الناس بحالك نشوف تلفزيون. 64 نقطة. سي توفيق، راك درت la sieste، بعد ما تنوض من la sieste واش دير؟ نوجد العشاء. نوجد العشاء. على سعدك. على سعدي. يا ما يوجدوش العشاء. شاروا عائلة عطوش. مدام فوزية. نقرا كتاب. نقرا كتاب. زعما يقراو 100 من الناس. ما يقراوش. شتي شتي هاجيرة، صح نعاسك. الله يسلمك. راكي بالعمش. نطيب الكاطو. طيبي كاطو. ندير في الانترنت. واش؟ الانترنت. انترنت. طيب الكاطو. طيبي gâteau. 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 préparer حاجة القهوة. préparer حاجة gâteau. préparer حاجة القهوة. مديرة جوزو تحاسبكم راكم تمعلوا على الحلوة. ما يوجدوش. واش قالوا 100 من الناس؟ مبروك لعائلة بوجمعة 64 نقطة. ناكل ناكل، نخرج، نروح نخدم. هذا واش قالوا 100 من الناس واني مع واش ما تفاهمتهم؟ بدي بعد ما قالك الحلوة. معليش معليش، هو اللي كان قال معليش معليش. هذه البداية. مدام عبلة، مدام فوزية، المرحلة الثانية. مرحبا، واش راكي؟ الحمد لله. alors فوزية، عندك بنيتها؟ oui. ممرضة؟ أنا ممرضة. أنت ممرضة؟ oui. عندك ممرضة في السبيطار في dans un sanatorium في تيزي وزو. الله يبارك. يعيشك. OK. عندك هواية؟ قالوا لي تخافي غير البعاعش والهوايش. ما نحبش les insectes، ما نحبش les animaux، ما نحبش والو، ما نحبش ما من المقالب الزواوش ديالو ما نحبهمش. قولي والله وعلاش؟ je plains sa femme. ما تخليش عندها، ما تتهلاش. انت ما عندك لا زاوش لا والو. انت تلقاي عندي les lapins. عندك القناية. شحال من قنينه؟ 6. ها؟ 6. 6 في الدار؟ في la cour. عندك مراح. نعم. ايه ومن بعد وشنو تاكليهم ولا وشنو؟ لا لا مربينا. تربيهم بصح ومن بعد يجوزوا تطيبيهم؟ non non non. واش ياكلوا؟ زروديه. ياكلوا زروديه وشلاضه. وشلاضه. بصح لازم توقفي على النقا تاعهم parce que على بالك عندهم خدمة. عندهم خدمة بالمساك. صح شابين بصح الريحة شبه من بعيدة. ومن بعد تديريهم شطيطحه. ايا وجدوا روحكم. وهذا السؤال يخصكم mesdames، يجيكم سهل يظهر لي. واش يتحط في بواطه داخل فريقو؟ في الماكلة. الماكلة. المديرة قالت لك وضحي. هكا طوماطيش مرحيه، فلفل مشوي. استنى استنى، لا لا. الحاجة الاولى، مديره تاخذ دائما الاجابة الاولى. تفضلي مديره، اعطينا راي 100 من الناس. لا. Des conserves. لا، انتبهوا، استنى استنى، مازال فاهمه. سمحي لي، voilà، واش يتحط في بواطه داخل فريغو؟ حلوة. ها؟ الحلوة، الكاطو. حلوه، gâteau، gâteau. لا. اسيا، كوني واضحه، واش يتحط في بواطه داخل فريغو؟ Les restes تاع الماكله. Les restes تاع الماكله، les restes تاع الماكله، الاكل المتبقي. لازم تكونوا واضحين، الاكل متبقي. ليتيسيا، واش يتحط في بواطه داخل فريغو؟ بطاطا داخل فريغو. اي اي محمد، بواطه في فريغو، واش يتحط في الفريغو؟ ال cornichons. Cornichons، les cornichons، les cornichons قالوها. لا لا لا، تشاوروا عائلة عطوش. لا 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 لا. سي توفيق، حلنا الفريغو، واش يتحط في بواطه داخل الفريغو؟ Ben je dirais فلفل، فلفل طرشي، فلفل حلو. دوك نشوف فلفل، هذا الفلفل. لا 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 لا، لا. واش داروا في هذه البواطه؟ واش داروا هادو من الناس؟ هاجيره، واش ينحط في بواطه وداخل فريغو؟ Viande. La viande. اللحم، اللحم مكفل. La viande. اللحم. La viande. اللحم. تفاهمنا، la viande. اللحم. شو فيها اللحم؟ لا. مبروك لعين بوجمعه. واش قالوا 100 من الناس؟ قولوا لنا، راني حيرتوني. الزيتون صح، الخضر صح، الفاكهة صح، الدجاج صح، الزبدة صح، والدواء. الزبدة باش ما تريحش هباك لازم تقطع في الباط. ما كنتش بعيد، mais كنت وعره، بنت لي وعره هذه، صح وعره. ايه وعره، وعره هذه البواطه، بصح quand même كررتو شوية 100 و400 بقات. بصح انتبهوا منا مع اسيا المرحلة الثالثة، دعوه تقدر تقراص. مروه كي واجدة؟ مروه واسيا المرحلة الثالثة. مرحبا بك. الو، انت قاعدة في الدار؟ نعم. الشغل، طيابات، ديري المعاجن، ديري ال gâteau. Ça va، oui. من داك؟ من داك، من داك. عندك دراري؟ نعم، deux enfants، عندي طفله وطفل. الله يبارك. يبارك فيك. ربي يشدهم. ان شاء الله يعيشك. مكونيكت يا مضروبة، قالوا لي مضروبة. يا اخي ما تخليش الماكلة تنحرق. Des fois. يا بركي المرة اللي فاتت واش خليتي؟ لا لا. نعم، تلقايها قريب تنحرق. قريب، c'est bon. وما تزيدي لها الماء ما تجيش كاع بنينه هكذا. والو. مروه، انت يا عاودي فكرينا واش Étudiante في maths informatique. ودير du tennis، ردي بالك. Hop. دي la balle. La balle، voilà. شكون sportif اللي تحبي في التنس؟ نحبهم كاع. كاع، بصح كاين نادال، فيديرير، واش préféré؟ نادال. نادال، c'est vrai que نادال fort. اما لا ورينا شطارتك شغل نادال. مادام وجدي روحك. اجابات مضروبين في زوج. وين تقدر تلقى شباك، guichet؟ ستاد. في الستاد، في الستاد، شباك في الستاد. قالوها 100 من الناس. لا، عندك الحق، بصح ما قالوهاش. La banque. في بنكة، بنكة، 100 من الناس في قسنطينة. Top إجابة، top إجابة. شباك، أنا نقول شباك، بالك تتعاطي بالك. إيه ليتيسيا، وين تلقاي الشباك؟ شباك، شباك، Généralement la poste. بوسطة، البوسطة، البوسطة قالوها 100 من الناس. البريد مقبولة، 180 نقاط. محمد. Les impôts. راح تخلص les impôts. ايه انت commerçant، لازم تخلص. ما قالوهاش 100 من الناس، ما يخلصوش les impôts، ماشي حق عليهم. سي توفيق، وين تلقى شباك ولا un guichet؟ Guichet. Cantine. La cantine، la cantine. لا. شاوروا عائلة عطوش، وين تلقى guichet؟ Guichet، شباك، شباك. Distributeur automatique, c'est un guichet. Distributeur automatique. لا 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 لا، أنا جبت لكم 108. نحت الاسم معولة، واش بيك هاجرة؟ بالعقل عليك، أنا جبت لكم 108 نقاط. وين نلقاو guichet شباك؟ سينما. سينما، كاع قلنا سينما يعني. سينما. قاعة سينما، قاعة عرض. شحال عجبني، شحال فوز على قاعة سينما. هي إلا كاين سينما سينما، إلا ما كانش ما كانش، دير قاعة ولا بلا قاعة. قاعة السينما ما قالوهاش ما من الناس. بوجه العام مبروك 212. بصح تعجبني القاعة، القاعة 100 من الناس يا درا واش قالوا؟ البلدية. دوك نشوف. اعطي هذا وين قالت لها البلدية. كاين ال guichet في البلدية، الجامعة كاين ال guichet، التامين l'assurance، والدار هذا واش قالوا؟ guichet في الدار، طاقة. اصبر الناس. لا لا، كي تقول شباك يعني شباك c'est la grille. Exact، تسمى 100 من الناس واجبوا بالفصحى والشباك قالوها الدار، على بها على بها. الشباك لا لا، يعني هي voilà، هي الشباك وال guichet، فهمتوا كيفاش؟ زعما هكذا كنت حتى زعما هاجيره الغنية تعرفوها، طل من الشباك، اسمها طل من الطاقة. زعما هاجيره كنت حتربحي يا بعيد، قولي زعما قلتي لهم كاع قعدت الدار. مبروك يا عائلة بوجمعة 212. ونعيطوا ليتيسيا، ليتيسيا وفاهمة، بالك تقدروا تربحوا تعاودوا تطلعوا المرة الأخيرة، المرحلة الأخيرة، والإجابات مضروبين في 3. مرحبا بكم. بكم اهلا. يا اخي عندك دوكا l'expérience هاي. ليتيسيا واش راكي؟ لاباس الحمد لله. واش ديري انتيا؟ Étudiante. فاش؟ Première année technique bancaire. Technique bancaire. يعيطوا لك la chaîne 3، اذاعة chaîne 3، parce que تهضري بسلامتك نهار كامل، تسمع عندك 3 زواوش وزيد هي يا يما تشوشو نهار السكتي. فاهمه انتيا قاعدة في الدار، طيابات، الشغل، البغرير، البغرير عمرنا ما شفنا ريحته. هيا يربحوا جيب لنا البغرير. ان شاء الله هكذا ان شاء الله. كاين اللي يربحوا بحالهم، بالك تقولوا مضمونه، حتى حاجة مضمونه في فهمتنا. هنا الاجابات مضروبين في 3. ان شاء الله. واش هي اجهزة السلامة؟ قبل ما نكمل السؤال، عندك permis؟ Non. عندك permis. واش هي اجهزة السلامة في الطوموبيل؟ La ceinture. La ceinture، حزام الامن. حزام الامن ماشي top. الاجابة 10. ما عنديش. تفضلي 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 محمد. اجهزة السلامة في الطوموبيل، في السيارة، في الكروسه. Les airbags. Airbag، airbag، اجهزة السلامة، اكياس هوائية، 111 نقطة. سي توفيق. Les feux. Les feux، les feux، les feux de voiture. Les feux، les feux، الاضواء. لا. فوزيه. السرعة تكون قليله. السرعة تكون قليله، السرعة تكون قليله. قالوا 100 من الناس في قسنطينه، في بسكه، في العاصمة. تشاوروا عائلة عطوش. اسيا. العجلة en plus هذيك. العجلة. Oui, c'est la roue de secours. La roue de secours، العجلة، العجلة تاع لا لا لا، اجهزة السلامة في الطوموبيل. هاجيره. عاودي عاودي هاك، خلعتيني. واش هي اجهزة السلامة في الطوموبيل؟ Boîte de pharmacie. اجهزة السلامة في الطوموبيل، في السيارة، في الكروسه. Frein. Frein. Les freins كيكونوا. Les freins، فرينيتو كاع. محمد. نقول يا محمد. نظام ال ABS. نظام ال ABS تاع ال freinage، c'est ça. ال ABS كاين سيارات عندهم ال ABS. قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ في قسنطينه، في بسكه، في العاصمة. ال ABS مانع توقيف العجلات، 165 نقطة. Top إجابة ما لقيتوهاش لا بوجمعة. لا عطوش. واش قالوا 100 من الناس؟ ال top اجابه مضاد الصدمات. على بالكم les pare-chocs اللي يجوها في الجناب هما déjà راهم، ومحدد السرعه، limitateur de vitesse. 212 عائلة بوجمعة و165 لعطوش. شوفوا، كانوا قادرين يربحوا، كنتوا قادرين تربحوا، كنتوا غير شويه. هاجيره يعطيك صحة les cousines. مازال فاطمة، déjà حبيتوا تهربوا، نستناو نقولوا شحال ربحتوا. مروة يعطيك الصحة، عبلة، محمد، ربحتوا في زوج مرات 5,540,000. ماذا بكم تصفقوا على عائلة عطوش، أما احنا نتلاقوا مور la pub. 200 زهرت لكم. الحمد لله، الحمد لله. ال pare-chocs سلككم ال pare-chocs. كلمة قلتها الاخ، ولا ربحت زهر ولا خسرت. Oui، زهر، كلشي تاع كلشي على حاجه. كانوا قادرين كان زادوا اجابه واحدة اخرى، voilà، كان زدتي واحد وكان ربحوكم. معليش، بصحتكم. 212 حاب يقول 2,120,000، هذه قليل. جيتوا بعدا باش تدوا 100 مليون، حنا عندنا شروط. 200 نقطة، top إجابة الأولى تجيب لكم 10 ملايين، زوج 20، 33 و5 100 مليون مهديين من طرف سيفيتال سكور و papier كوتكس. شكون راح يتفضل معنا؟ سي توفيق وماذا؟ شكون يروح البيت الطرشة؟ تفضل. زي اخوك ما حبش يبعثك البيت الطرشة. ما حبش يبعثني. عندك 20 ثانية، خمس أسئلة. إلا حصلتي في وحدة قولي لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت. لو كان ما تقوليش نجوز، راني ما نجوش وناكل لك من الوقت. بالرباح ماذا؟ يسلمك، يعيشك. هيا لبسوا مليح سي توفيق. اكي واجدة مدام؟ واجدة. top، واش تطفي في الدار قبل ما تغيبي؟ الغاز. سمي وسيلة نقل تحبيها. السيارة. واش هي مكونات الخبز؟ La farine. واش هي انظف مدينة في الجزائر؟ الجزائر. واش تتفاداي تاكلي في العشاء؟ Les pâtes. يعطيك الصحة مدام. واش تطفي في الدار قبل ما تغيبي؟ غاز. 100 من الناس اللي عملنا معاهم صبر الآراء sondage، top إجابة. سمي وسيلة نقل تحبيها. سيارة. دوك نشوفوا واش قالوا 100 من الناس. Quand même. واش هي مكونة الخبز؟ La farine، le blé ولا دوك نشوفوا. هذا ما كان. واش هي انظف مدينة في الجزائر؟ في الجزائر العاصمة. العاصمة. صح، 100 من الناس واش قالوا؟ On n'est pas très pro, ça nous déçoit. واش تتفادى تاكل في العشاء؟ Les pâtes. Les pâtes، العجائن. Top إجابة، 20 مليون إلى لحقتوا ال 200. تفضلي مدام، بعثوا لي سي توفيق، بعثوا لي سي توفيق. تفضلي مدام، سي توفيق. تفضل. سي توفيق، تفضل تفضل تفضل، عندك شوية خدمة. شوية ولا بزاف؟ شوية شوية شوية، تقدر تكرط حاجة، بصح عندك 25 ثانية، خمس أسئلة. انتبه، إذا سمعت هذه الإشارة ماذا بك تعطيني إجابة واحدة أخرى ولا تقول لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت. لو كان ما تقوليش نجوز، راني نقعد نستنى فيك وتخسر تاكل من الوقت. إن شاء الله أنا نستناك. إن شاء الله بالربح سي توفيق. بارك الله فيك. Top، واش تطفي في الدار قبل ما تغيب؟ الماء. سمي وسيلة نقل تحبها. طرولي. واش هي مكونات الخبز؟ فرينة، خميرة. واش هي أنظف مدينة في الجزائر؟ الجزائر العاصمة، تلمسان. واش تتفادى تاكل في العشاء؟ حاجة ثقيلة، العدس. يعطيك. واش تطفي في الدار قبل ما تغيب؟ هي طفت الغاز وانت غلقت الماء، ما خليته والو. ثلاث، هذا ما كان. واش تتفادى تاكل في العشاء؟ قال لك عدس، حاجة ثقيلة عدس. العدس ثقيل، دير les cauchemars، les cauchemars مضمونين. واش هي مكونات الخبز؟ انت قلتي الفرينة وانت الخميره. الخميره. 100 من الناس قالوا السميد. هذا واش قالوا 100. ما تنسوش باللي صبر الاراء في العاصمة، في بسكره، في قسنطينه وفي وهران. مثلا سمي وسيلة نقل تحبها. انت واش قلت؟ trolley. trolley. Top اجابه التراموي، خاطرش كاين تراموي في قسنطينه، في الجزائر العاصمة وفي وهران، donc هما يحبوا apparemment عجبهم التراموي. المترو ما قالوش. قالوا واش هي انظف مدينة في الجزائر على حساب 100 من الناس؟ انت قلت تلمسان. 100 من الناس قال لك سطيف. 2 ملايين و120 ألف لعائلة بوجمعة. يا سيد ال capitaine توفيق، فوزية، آسيا، محمد. ليتيسيا. وليتيسيا، تولوا ولا ما تولوش؟ نولوا. تقدروا تولوا، اما احنا نولوا معكم ان شاء الله المرة الجاية. الله يفرقنا بلادهم بالحصول يا بالعاد.